دائما ما نعطي الأمل بأن البداية من جديد متاحة في أي وقت، بأن الفرص لم تنفذ من هذه الدنيا، وبأن التخلي لصالح نفسك هو القرار الذي لم تندم عليه أبدا، متناسين أن الرجوع من البداية أحيانا هو صعب قاهر. هناك طرق استنفذنا فيها كافة عواطفنا، أعطينا فيها جهدا لن يعطى حتى آخر قطرة صبر، وتشبثنا بها حتى آخر خطوة أمل، وظننا أننا لن نقوى العيش دونها مجددا. لكن الطرق الأشد استنفاذا لنا هي التي إذا ما تجاوزناها سنعود أصلب أقوى، فبقدر صعوبة الرجوع تكون صلابة النهوض.